يلا افتحيها، اعطيني الميني ماوس. خلينا نجرب نالا. اليوم تولين رجعت داومت بالروضة. أوه. يلا هاتي نشوف الورقة. يلا نروح شوي على شبيل بلاتس. يلا حطيها على الغاز. افتح لك اياها، حطي الطنجرة على الغاز. لا بنحط المي، مي شوي شوي. ايه خلاص كلها كلها كلها. يلا حطيها بالطنجرة. شو هذا الحرف؟ هذا F. F. هي بياكلوا بابا. شغل الغاز هلا. يلا حطي الغطا واتركيها. هلا نحط الفطر. يلا وزعيهم بالصحن. هلا بدنا نحط الصوص. يا صوص البشاميل. يامي يا تاكلي لالا طيبة، تاكلي لالا طيبة. احنا ناكل، احنا ناكل بعد 50 بعد بعد 50 بعد 50 بعد ساعتين. ايه بعد ساعتين بدنا ناكل، بدنا ناكل من هدول مستقبل معفونة. ياكلوا بابا. طيب يلا شوي شوي على مهلك. ايه هلا بدنا نحط الجبنة. ما سمنة. يلا حطي جبنة على الصينية. كلها. ايه وزعيها. ياكل أيام. ايه لا تكبي على الأرض، وزعيها كلها كلها. نحط الجبنة ياكل. يلا حطي جبنة. ها؟ ايه حطي هون، هون ما حطيتي. هون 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 بياكل أيام. هلا رح نعمل فطيرة الزيتون. طيب. ايه بيتزا طيبة. هيك نعملها. اوريجانو فوق الجبنة. ماما هي جبنة. هلا حطينا زيتون وموتزاريلا.